الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فهناك آية في كتاب الله العزيز بعض الناس بيفهموا على غير الوجه المراد منها، وهي قوله تعالى: واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه. الآية كذلك جاء بعدها بعدة آيات قوله تعالى: ويسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. بعض الناس بيفهم من الآية دي إنه المقصود نقل الكلام وإيقاع العداوات بين الناس، إنه ده المقصود بالفتنة، وهذا ليس المعنى المراد من الآية، بل المعنى المراد من الآية الفتنة الشرك، الفتنة الشرك، كما جاء ذلك عن مجاهد ابن جبر المكي وسعيد بن جبير وعكرمة والحسن وقتادة وغيرهم من التابعين وعلماء التفسير، فبينوا أن المراد بالآية الشرك، أن الشرك أشد من القتل والشرك أكبر من القتل. وسبب نزول الآية يسألونك عن الشهر الحرام أن بعض المسلمين في سرية لهم قتلوا بعض المشركين في الشهر الحرام، في شهر من الأشهر الحرم. فالمشركين كانوا بيعظموا الأشهر الحرم دي وبيعتبروا القتل فيها من الأمور العظيمة جدا، فلذلك قالوا أن محمدا وأصحابه قد انتهكوا حرمة الشهر الحرام. فنزل قوله تعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. يعني الفتنة وهي الشرك أكبر من القتل الذي حصل لكم، فالذين قتلوا مشركون وليسوا بمسلمين، فكيف تساوون أيها المشركون بين قتل فئة مشركة وبين الشرك الذي أنتم واقعون فيه؟ وكيف تسوون هذا مع إخراج أهل المسجد الحرام منه؟ فالمشركون أخرجوا الصحابة رضوان الله عليهم من المهاجرين الذين هم أهل البيت الحرام، أخرجوهم من مكة، وهذا أيضا بيّن الله عز وجل أنها أكبر من هذا الذي ذكروه من هذا القتال الذي في الشهر الحرام. قالوا: إخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل، يعني الشرك أكبر من القتل. وكذلك الآية التي قبلها بعدة آيات: والفتنة أشد من القتل، يعني أن الشرك أشد من القتل، أشد ضررا وأشد مصيبة وأعظم إثما من هذا الذي حصل. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.